तालीम और तरबियत का बेहतरीन मरकज दारुत तक़वा एजुकेशन सिस्टम इस्लामाबाद। أرحب بكم في الحلقة الجديدة من برنامجنا درر الأخلاق، وموضوعنا اليوم هو الصدق. الصدق هو خلق عظيم من أخلاق الإسلام، وبه يكمل الإيمان وتزكو النفوس. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. هذه الآية تظهر لنا أهمية الصدق وأثره في تقوية العلاقة بالله تعالى. وقد كان الصدق من صفات النبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة، حتى لقب بالصادق الأمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. الصدق ليس فقط في الأقوال، بل هو أيضا في الأفعال والنوايا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، وهذا يشمل الصدق في التعامل مع الآخرين، كما أن الصدق هو مفتاح البركة في الحياة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدق وبين بورك لهما في بيعهما. فلنكن جميعا من الصادقين، ولنغرس هذا الخلق العظيم في قلوبنا وقلوب آبائنا. نلقاكم بإذن الله في الحلقة القادمة مع موضوع جديد من درر الأخلاق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.